بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا مصور يا الله يا مذل يا الله يا عزيز يا الله يا عليم يا الله يا عظيم يا الله يا علي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا مصور يا الله يا مذل يا الله يا عزيز يا الله يا عليم يا الله يا عظيم يا الله يا علي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا
جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا مصور يا الله يا مذل يا الله يا عزيز يا الله يا عليم يا الله يا عظيم يا الله يا علي يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا جليل يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا مجيب يا رب يا غفور يا رب يا شكور يا رب يا غفور يا رب يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا شكور يا كبير يا رب يا كبير يا رب يا حفيظ يا الله يا حفيظ يا الله اللهم ربنا أنزل
علينا مائدة من السماء تكون عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني